لو لسه بتبدأ في الألماني والضمائر الشخصية عاملة لك لخبطة، فالفيديو ده هيخلص لك من المشكلة دي نهائي. بس ركز معايا. هناخد النهارده الضمائر الشخصية في اللغة الألمانية، وهناخد مع كل ضمير 5 جمل عشان نقدر نستخدمهم ونحفظهم كويس. مستعد؟ يلا بينا. أول ضمير معانا إيش. إيش بتنطقها شين خفيفة كده، بس خلينا متفقين إن أنت بعد كده مع سرعة الكلام هتلاقي نفسك بتنطقها إيش عادي، لأن أنت مش كل لما تيجي تنطق الإيش تفكر بقى تنطقها شين خفيفة أو شين تقيلة، فهتلاقي الدنيا الموضوع أبسط معاك إن شاء الله بعد كده. أول جملة معانا تبقى إيش بن أحمد حسن. إيش بن أحمد حسن يعني أنا أكون أحمد حسن. وضع إيش لاني دويتش. إيش لاني دويتش يعني أنا بتعلم ألماني. وضع Ich komme aus Ägypten. Ich komme aus Ägypten يعني أنا جاي من مصر. Oder ich gehe nach Hause. Ich gehe nach Hause يعني أنا رايح على البيت. Oder ich arbeite hier. Ich arbeite hier يعني أنا شغال هنا. الضمير اللي معانا بعد كده du. Du يعني أنت. Zum Beispiel Du bist mein Freund. Du bist mein Freund يعني أنت تكون صديقي. وده Du lernst Deutsch. Du lernst Deutsch يعني أنت بتعلم ألماني. وده Du kommst aus Berlin. Du kommst aus Berlin يعني أنت جاي من برلين. وده Du gehst zur Arbeit. Du gehst zur Arbeit يعني أنت رايح الشغل. وده Du arbeitest heute. Du arbeitest heute يعني انت شغال النهارده. الضمير اللي معانا بعد كده ضمير إيه. إيه يعني هو. هتلاقي دايما الضمير ده بيجي معاه الزي يعني هي، واس دي حاجة بتيجي للمحايد اللي هو لا مذكر ولا مؤنث. هناخد على أمثلة. zum Beispiel إيه lernt Deutsch. إيه lernt Deutsch يعني هو بيتعلم ألماني. وده إيه kommt aus Deutschland. Er kommt aus Deutschland يعني هو جاي من ألمانيا. Oder sie lernt Deutsch. Sie lernt Deutsch يعني هي بتتعلم ألماني. Oder sie kommt aus Berlin. Sie kommt aus Berlin يعني هي جاية من برلين. Oder es ist ein Buch. Es ist ein Buch يعني هذا كتاب. Oder es ist gut. Es ist gut يعني هذا جيد. ضمير المحايد ده اللي هو لا مذكر ولا مؤنث. الضمير اللي معانا بعد كده ضمير wir. wir يعني نحن. zum Beispiel wir kommen aus Ägypten. wir kommen aus Ägypten يعني احنا جايين من مصر. Oder wir lernen Deutsch. wir lernen Deutsch احنا بنتعلم ألماني. Oder Wir gehen nach Hause. Wir gehen nach Hause احنا رايحين على البيت. Oder wir arbeiten zusammen. Wir arbeiten zusammen احنا بنشتغل مع بعض. Oder wir gehen ins Kino. Wir gehen ins Kino احنا رايحين على السينما. الضمير اللي معانا بعد كده ضمير إيه. إيه يعني أنتم. zum Beispiel ihr seid Studenten. ihr seid Studenten يعني أنتم تكونوا طلاب. Oder ihr kommt aus Berlin. ihr kommt aus Berlin يعني أنتم جايين من برلين. Oder ihr lernt Deutsch. ihr lernt Deutsch يعني أنتم تعلموا ألماني. Oder ihr geht zur Arbeit. ihr geht zur Arbeit يعني انتوا رايحين على الشغل. Oder ihr arbeitet hier. ihr arbeitet hier يعني انتم شغالين هنا. الضمير اللي معانا بعد كده ضمير زي. زي بس دي زي الاحترام لحضرتك او لحضراتكم. بتفرق بينها وبين زي هي. هتلاقي في اختلاف في تصريف الفعل، زائد بتلاقي الاس جروس. في زي الاحترام الاس هتلاقيها بتبدأ بزي باس جروس. الزي بتاع هي هتلاقي بتبدأ باس كلاين يعني زي الاحترام اس هتبقى كابيتال، زي هي هتبقى الاس سمول. zum Beispiel sie kommen
aus Deutschland. Sie kommen aus Deutschland. يعني حضرتك أو حضراتكم جايين من ألمانيا. Oder Sie lernen Deutsch. Sie lernen Deutsch. يعني حضرتك أو حضراتكم بتعلموا ألماني. Oder Sie arbeiten hier. Sie arbeiten hier. يعني حضرتك أو حضراتكم شغالين هنا. Oder Sie gehen zur Arbeit. Sie gehen zur Arbeit. يعني حضرتك أو حضراتكم رايحين على الشغل. Oder Sie gehen nach Hause. Sie gehen nach Hause. يعني حضرتك أو حضراتكم رايحين على البيت. ولو وصلت لحد هنا تصلي على النبي وتعمل اشتراك ولايك وتفعل زر الجرس. ولو محتاج تتعلم ألماني بطريقة أسهل وطريقة أدق بشكل أبسط متنساش تبعت رسالة وتستنى كل جديد. auf Wiedersehen.